اللي هي راس الخيط يعرفوا بانني انايا 12 14 عام وانا في المقاوله، من 2012 وانا بادي. لو كانت هاد راس الخيط في 2012 غادي نوصلوا لواحد الاستراتيجية ديال التجارة الالكترونية في المغرب، يعني غادي تسهل علينا. انت حطيتي هاد ال community اللي هي راس الخيط، نعطيك الاساسيات ديال ال offline تهز وتحط في الاونلاين. يعني انا نعطيك غير مثال، دابا 12 عام وانايا خدام، حتى جيت في واحد السنة اللي هي هذه قبل واحد 3 سنين باش عرفت راس الخيط، باش عرفت انها محطوطة استراتيجيات اللي هي اساسية كبيرة في ال business اللي خصو اللي يكون. فاش لقيت السي عمر غير ال branding كاين تما محطوطة ال branding، هذيك ال branding، الاستراتيجية ديال ال branding 14 عام باش عرفتها انا، عاد وصلت الحقيقة ديالها. حطيتيها دابا، هاد الناس راه سعداء اللي لقاو ال branding، كيفاش تجيب الفكرة وكيفاش دير ال marketeur وكيفاش غادي تحط المنتوج وكيفاش غتصوبو وكيفاش غتسوقو وكيفاش غادي تكون عندك استراتيجية في المغرب اللي هي كبيره.